اوكي. طبعا متعودين دائما احنا نحكي عن التليفونات وعن السمارت فونز والشغلات الجديده بهذا الموضوع، ودائما نجيبها ونسوي لها انبوكسنج ونتعرف عليها ونتعرف على المواصفات الخاصه بها ونشوف شنو الجديد بعالم التليفونات. كنا نعرف المكانس الكهربائيه وفائدتها بالمنزل، والشركات دائما تحاول تقلل حجم هذه المكانس وتقلل من قوه صرفها للكهرباء وترخص سعرها ايضا، يعني بين قوسين نقول حار ومقسب ورخيص. لكن المكناسه اللي اليوم عندنا واللي راح نتناقش بيها هي مكناسه محموله صغيره جدا، تفيدك بالمكتب، تفيدك بالسياره، وتفيدك بالاماكن المغلقه. والشغله الجديده والمهمه بهاي المكناسه انه هي تعقم الجو وتعقم الاماكن المغلقه عن طريق غاز الاوزون، وبصراحه انا اعتبرها نقطه للشركه خصوصا في ظل هذه الظروف. والمكناسه الجديده اليوم من انكر اللي هي الهوم باك 11. طبعا مثل ما ذكرنا انه هاي المكناسه بيها ميزه جديده اللي هي غاز الاوزون، تعقم الاماكن المغلقه عن طريق غاز الاوزون وتقضي على الروائح الناتجه عن المعدات الرياضيه حسب ما هم كاتبين، المعدات الرياضيه والاجهزه المنزليه وغيرها. طبعا عدا الكنس والتنظيف مالتها، طريقة عمل غاز الأوزون هي مجرد فقط تتركها بالمكان الضيق اللي تريد أنت تعقمه وتشغل غاز الأوزون وترقيها تقريبا من نصف ساعة إلى ساعة. أكيد هي راح تفصل ورا ما راح تكمل عملية التعقيم. وأيضا تعمل بطريقة الشحن عن طريق المايكرو يو اس دي، ومدة شحنها تستغرق ما بين 20 إلى 30 دقيقة حتى تفول شحن، وعندما تشحنها شحن كامل الشحن هذا يكفيك من ساعة ونص تقريبا إلى ساعتين. ضغط الشفط لهاي المكنسة 5500. تجي وياها هاي الأداة الصغيرة اللي تستخدم للوصول الأماكن الضيقة مثل جو الكوشن أو الأماكن الضيقة اللي بالغرفة وإلى ما شابه ذلك. نجي على السعر، كيف تتوقع سعرها؟ سعر هذا الجهاز هو $39. وايضا عند شرائك هذا المنتج راح تحصل على ضمان سنتين من اي معرض من شركة العالمية للتكنولوجيا. اتمنى يعجبكم الفيديو، لا تنسوا المتابعة بالضغط على الاعجاب والمشاركة.